اشاعه، دابا تسمعوا التصريح. راه لاعب، اسمع سعدي، اللاعب كيقول لك انا رئيس قال لي ما تمشيش تلعب في اسفي العام اللي فات. طيب، ملي كيقول لي، قال لي باش محمد فخري نهزم ب4 ولا 5، السي راه ماشي محمد فخري نهزم ب4 و5، راه ذاك الماتش كان مصيري على مستوى البطولة الوطنيه. donc بحال هذا الشيء انا ما يمكنليش نبقى ساكت. ثانيا، واحد المسالة اخرى خصنا نقولوها باش على الاقل ما نبقاوش نرموا اتهامات مجانيه. انا ملي كنتهم واحد بانه باع وشرا راه كنقتل له مصيره، يا اما تكون عندي الجرأة نبرئو. حيت ما كاينش اللي غير اسمح لي سي. ما كاينش اللي غيدير لا، غير تحقيق. اسمح لي. دابا ولا عرفتي شنو ولا السي محمد؟ اللي كيفيق الصباح وبغى يقول شي حاجة كيقولها، حيت عارف ما غيتبعوه، ما غيسولوه، ما غيقولوا ليه. حتى ولينا واش المحاسبة ما دابا كاينش. شحال هادي كان البيع والشراء بيناتنا، لا عين شافت لا قلب وجع. دابا ولا بالعلالي. بالعلالي. اللي بغى يبيع ويشري بيع ويشري. الجامعة واه خلع عباد الله، عيط لهاد الرئيس، اجي صرحتي اجي اخو شكون كيفاش كذا، والو ما كاين والو. اذا شنو بيع؟ انا ما مساليش لكم حتى الجامعه، انا ما مساليش دابا البيع وشري، اللي بغى يبيع يبيع، اللي بغى. والكارزيتو قال بان ثلاثة الماتشات الاخرين ديال الوداد تباعوا، فيهم ماتش الفتح، الرئيس ديال الفتح هو الفاسي فيري رئيس الجامعه، واكثر من هذا الشيء وما بقى والو. لا، الوداد كانوا غيدعيو، كانوا غادي يمشيو ما للمحكمه. شفنا والو. ما مشاو لا دعوا لا ما المحكمه. شفنا والو. اسمح لي غادي نختم. ما عرفناش، ما لا لا لا. عرفناش. لا، ما عرفناش. لا. ما عرفناش واش دعوا. خليني. انا غادي نختم بواحد العبارة غنعتبرها لازمه، وإلا ما بغاوش يدوا هذوك الحبس يدوني للحبس انا. يا المغاربه، كل من سكت عن الفساد فهو فاسد. انا بغيت ندير واحد النقطة هنا، لان بزاف الناس يقول لك هادو كيهضروا على الفساد، كيقولوا راه الصحافة في كاينين الناس الصحفيين حتى هما داخلين في هذا الفساد، حتى هما كيبيعوا ويشروا في ماتشات، حتى هما، حتى الناس اللي مكلفين بالصحافه، لا الجمعية لا الرابطه، اللي قعدوا اللي كيكونوا ديال الصحافة، حتى هما خصهم يفتحوا تحقيقات مع الصحفيين. اللي عليه شي حاجة جيو تحاسبوا معاه سيدي. هذا الشيء خصو يبدا بينا حنا الاولين وعاد يدوز للناس الاخرين. خص شوف النزاهة خص تكون عند كل شيء، يا نجيو لعباد الله كود ونعطيهم الصراحه، يا نبعدوا منهم ونبقاو ساكتين ونضمقوا بيناتنا وصافي. حيت هذا الوقت هذا لا جامعه كتنوض، لا نيابة عامة كتنوض، فراقي كيديروا اللي بغا. وكيفاش كيفاش حنا غنبداو نمشيو للاحتراف العام الجاي؟ غير واحد القضيه، السي عادل، الفساد والمفسد يجب ان يحارب، سواء كان صحفيا او مسيرا او وزيرا.